مشينا la piscine ودوزنا فيه مغامرات واعرين بزاف بزاف بزاف، مناظر واعرة وتحديات واعرة، والاكل حتى هو واعر بزاف ورخيص. هادشي كله واحد المبالغ اللي ما تقدروش، واحد الفلوس قليله بزاف اللي دوزنا بها التجربة الواعره. يوم واحد ديال la piscine طاح علينا بواحد المبلغ زوين. وشوفوا ها نتوما la piscine واعر وفيه غير الناس الراقيين ونقي و top top top. ما نعاودش لكم l'ambiance والحيحه نايضه نايضه نايضه، داكشي ما نعاودش ليكم. هانتوما شوفوا معايا، هذه هي الدخلة ديال la piscine. هانتوما شوفوا les relax خاويين، الدنيا خاويه. هاد la piscine هذا صغيور، فيه تقريبا شي 60 سنتيم ولا شي حاجة قليله. هذا بالنسبة les bébés، الوليدات الصغار، يعني من 6 شهور حتى ل 3 سنين يعوموا هنايا، ما تخافش عليهم، وكاين اللي كيقابلهم ومعزولين على la piscine الاخر اللي فيه مترو و60. هذا راه فيه غير شوية صافي، يعني وصل لك تحت من الركبة ديالك، صغيور صغيور. هانتوما بالنسبة لهاد الخيمات، بالنسبة اللي بغى يدخل ويدير عليه الخيمة وينعس مع راساتو، واللي باغي يتشمش راه كيمشي لهادوك les relax ولا les transats. ايوا اش غادي نقول لكم يا الاصدقاء ديالي، عرفتي واحد الموسيقى طالقينها، كاين واحد l'ambiance، كاين واحد دي جي تما اللي كيطلق الموسيقى باش كتكون كتعوم وكتشطح وكتردح مع راساتك. غير انا حيدت الموسيقى على قبل اليوتيوب. ايوا اش غادي نقول لكم، هذاك الشيء واعر بزاف بزاف بزاف. بالنسبة للاكل، هانتو هذا السرباي. بالنسبة للاكل كاين الاكل وكاين les sandwichs، كاين les tacos، كاين البانيني، كاين les burgers وكاين les boissons، تاخذوا اللي بغيتو. بالنسبة للبنات اللي كيلبسوا البوركيني، تقدروا تجيو تعوموا بالبوركيني ديالكم، ماشي مشكل. ولكن الاكل كيقولوا لك interdit انك تدخل الماكله، ولكن les prix ديالهم raisonnables، عاديين صراحه، ما نكذبوش على الله، بحال كليتي في شي سناك في الزنقة اولا بحال كليتي في شي restaurant. هانتوما غنوريكم المنيو ديال الاكل ديالهم. هانتوما شتي 20، 25، 30، 40. هانتوما شوفوا الماء نقي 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 نقي، ما كاينه لا pipi ولا ميمي ولا حتى شي حاجه. la piscine واعر ناضي صراحه، عرفتي كتشوف فيه الوجه ديالك نقي بزاف. وكاين الفوق la piscine الفوق، ما عرفتش واش طلعت صورته ولا لا، راني نسيت. الفوق كاينه مترو و80 تقريبا، طالع شوية على هذا التحتاني هذا. كلشي كيعوم فيه، الصغار كبار. ومنين سالينا دزنا الالعاب. هنا كاين تحديات واعرين، شوفوا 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 الالعاب هادي، وكاين هاد البرج هذا، كاين بزاف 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 ديال التحديات، والكبار يلعبوا ماشي غير الصغار. الصغار عندهم شوية الالعاب، ولكن الكبار يعني 18 عام والفوق راه الالعاب واعرين بزاف، تحديات من 18 عام حتى 30 عام حتى 40 عام تدخل تلعب. كاين هاد البلايص هادو فيهم داكشي ديال الخليع، الافلام ديال الرعب وداكشي، كتخلصوا وكتدخلوا حتى هما. انا صراحة خديت bracelet ودخلت لعبت، ولكن ديك الساعة ما لقيتش شكون اللي يصورني لانه تمتعت باللحظه. ناري راه ما نعاودش لكم، راه داك الشيء راه واعر. انتم شفتي دابا بديت كنصور ملي كانت الدنيا باقا خاويه. كملنا la piscine، عاد بدات تحلت البلاصة ديال ال parc، حيت النهار كله كيكون غير la piscine، وفي العشية عاد كيتحل بلاصة الالعاب. انتم شوفوا جميع انواع الالعاب اللي تقدروا تصوروها كاينه هنايا، والمغامرات ديال بصح، المغامرات ديال المعقول.